هاي جايز، شلونكم اخباركم؟ اليوم فتح مكان جديد. اليوم انا متحمسه والكل متحمس على المكان الجديد المفتوح. هسه راح تقولي شنو المفتوح؟ يمكن انا اول وحده يفتح عندي هذا المكان. ما ادري. المهم تعالوا نفتحها. اول شي مثل ما تشوفون مبين هو مفتوح. اول شي لان هاي حاطين اشياء وهنا حاطين اشياء. ويلا ندخل. راح ادخل على اول شي شو اسمه هذا المتجر اتوقع. يا جايز المكان هو مكان الحيوانات. مكان الحيوانات، هاي العيادة والحيوانات. واو، يلا ندخل بسرعة عليها واريد اشوف شنو بيها. واو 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 يا جايز، او ماي جاد، انا اول مكان هنا قطة. او ماي جاد تجنن حرفيا. لا والله ولا غلطة. يا ماي جاد، او ماي جاد. هاي هنا المعالجة للحيوانات اتوقع. ده كلب كيوت. اوكي المهم ما علينا بالورقات اللي تطلع. او ماي جاد، بس لا من صدق كيوت. هاي اتوقع للكلاب او هيك شي. الوزن مالتهم. واو حرفيا تجنن. واو واو واو، ولا غلطة. شوف ذني هيك، ذني المخاديد شلون كيوت على اشكال الحيوانات. انا دكتورة. واو بس صدق واو. شنو رأيكم بالتحديث الجديد؟ اني بالنسبة لي احلى تحديث بالعالم. هاي هنا تجمع علاجات للحيوانات، وهنا قطة صغيرة. هاي قطة كيوت والله، يعني ما شاء الله يجنن المكان. واو، اذا عجبكم التحديث الجديد لا تنسوا اللايك والاشتراك وبس. باي.